بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله اليوم تجربة جديدة راح تكون فاير ألارم، جهاز لمعرفة إذا ما كان في المكان حريق، وبعد كذا يصدر تنبيه. الأجهزة المستخدمة أو السنسور المستخدمة هي التمبريتشر سنسور، بالإضافة إلى بازر. البازر هو قطعة تصدر صوت. تفاصيل القطع، هذا هو البازر. البازر اسم المستخدم KSSG 1203. نلاحظ ان فيه رجل موجبة مرموز لها بالموجب بالسالب، ورجل موجبة مرموز لها بالموجب. هذا هو شكله تقريبا. بالاضافة الى التمبريتشر سنسور TMB 36 راح يطلع لك مباشرة. نبدأ بالتوصيل. القدم السالبة راح تكون في هذه الجهة، قدم الموجبة راح نشبكها في بن رقم 10 عكس ما هو في الصورة. في الصورة البن رقم 11. بعد كذا نشبك او نوصل التمبريتشر سنسور. القدم اليمنى، طريقة توصيل التمبريتشر سنسور: القدم اليمنى في الجراوند، القدم الوسطى في الانالوج A0، واخيرا القدم اليسرى في ال5 فولت. طيب، انتهينا الان من جزئية التوصيل. خلونا ننتقل الى جزئية الكود. بما ان في قراءة، فخلونا نبدأ في سيريال دوت بيجن 9600. انتهينا. بما ان عندنا مستخدمين بن في الديجيتال، فطبعا البن راح نستخدم بالانالوج، لكن الان بما انه مشبوك في الديجيتال بن مود البن رقم 10، وهو اوتبوت بما انه ما يقرأ الداتا. طيب، في جزئية بس راح نشرحها الآن. مكتوب هنا PWM. لاحظ هنا مكتوب PWM. طيب، PWM بالإضافة إلى بعض الأرقام قدامها شرطة مثل رقم 10. هذا وش يعني؟ طيب، بما أنك أنت في صف الديجيتال، فغالبا راح تحصل على قيمة بين 0 و1. جميل. لما يكون جنب الرقم شرطة بهذه الطريقة، فهذه تعني أن القيمة ممكن تكون أو ممكن تحول إلى قيمة أنالوج من صفر إلى 1023، قابلة للبنات التي يكون أمامها شرطة فقط. جميل. فبلس ود موديوليشن تعني أن البلس العادية ممكن يكون لها موديوليشن بحيث تكون بين 0 إلى 1023، مو فقط رقمين. هذه معنى بلس ود موديوليشن. لما تتعامل مع بنز زي 8، لاحظ ما قدامها شرطة، فأنت راح تتعامل فقط مع 0 1، ولا يمكنك أن تتعامل مع هذا الموديوليشن اللي هو من 0 إلى 1023. طيب، نكمل. الآن راح نبدأ بعملية الريدنج للداتا. عرفنا ريدر، متغير ريدر، ويساوي القيمة القادمة بالانالوج، القيمة القادمة من بن رقم 11، من بن A0. جميل. طيب، القيمة راح تأتينا برينج من 0 إلى 1023.
قيمة بالانالوج. احنا نحتاج القيمة بالملي فولت. جميل. فراح نقوم بتحويلها ملي فولت. هنقوم بتحويل القيمة الى ملي فولت، والطريقة او المعادلة لهذا التحويل هي ريدر اللي هي القيمة هذه القادمة مضروبة في 5000 لأن قاعدين نستخدم 5 فولت. لو كنا نستخدم 3.3 راح تكون 3300 تقسيم 1024 اللي هي عدد الأرقام من 0 إلى 1023. طيب الآن حصلنا على قيمة بالملي فولت. بعد كذا نحتاج القيمة بالسيليزيوس. قيمة اللي هي درجة الحرارة. فناخذ قيمة الملي فولت اللي أخذناها وننقص منها 500 الجميع مقسوم على 10. هذه هي المعادلة الخاصة بتحويل من الملي فولت إلى السيليزيوس. بعد كذا ناخذ القيمة بالفهرنهايت. القيمة بالفهرنهايت ناخذ قيمة السيليزيوس مضروبة في 9. طبعا نستخدم 9.0 لأن القيمة فلوتينج بوينت. جميل. تقسيم 5 مجموع عليهم 32. بعد كذا نطبع القيمة الفلوت الفهرنهايت عفوا. طيب اف في حال كانت قيمة الفهرنهايت اعلى من 56 فالمفروض ان البزر يصدر صوت لتنبيه ان هناك حريق. جميل. فنقول انالوج رايت في البن 10 قيمة 20. طبعا البزر قيمة بين 1 و254 عفوا 54. لو كتبت هنا 0 لن يقرأها، ولو كتبت 255 لن يقرأها سواء قيمة أعلى أو أقل، بمعنى 0 أو أعلى من 254 لن يقرأها البزر. فالرينج دائما في البزر بين 1 و54. هي في تونز في ليفلز من الأصوات ممكن يعطيها البزر بين 1 و54، يعطيك مجموعة من الأصوات المختلفة. جميل. أعلى من هذا الرقم لن يقرأه، وأقل من هذا الرقم لن يقرأه. بعد كده ديلي نص ثانية. بعد كده نفس الأمر ببساطة بخليه يطلع صوت لمدة نص ثانية وبعدين يسكت لمدة نص ثانية، يصير كأنه صوت تنبيه. جميل. طيب باعتقادي الآن انتهينا. نرفع الكود. طيب لاحظ ان القيمة اصلا 57 فعشان كذا جالس يصدر صوت. خلينا نرفع القيمة الى 58. طيب الآن خلينا نستخدم الولاعة عشان نرفع درجة الحرارة بالنسبة للتمبريتشر. طيب وبكذا حصلنا على قيمة 59 وارتفعت درجة الحرارة وأصدر صوت انذار للحريق. وبكذا نكون انتهينا من التجربة. يعطيكم العافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.